منه تنطلق إلى جحافل، إلى أوروبا، إلى إسبانيا، تنطلق تعاليم الدين السمحة. فكيف تتحول تونس بين عشي وضحاها إلى منبر إلى الإقصاء والتكفير والتهديد وكل ما هو فوضى؟ تكلم زميلي وتكلم دكتور على ما يسمى بالتونسيين السوريين. الآن الأنصار، رؤوس أنصار الشريعة، هذا المصطلح، هم كانوا في أفغانستان، كانوا قادة الجماعات التي تجاهد بين قوسين في أفغانستان. نعم. كان معظم من تونس. نعم. شيخ من فضلك شيخ نعم. يوسف، قبل أن نتحدث عن أنصار الشريعة نناقشها في الجزء الثاني من هذه من المجلة الدولية. نركز على طبيعة حركة النهضة. أتكلم الآن عن خلفية إخوانية لهذه الحركة. هل هي متجذرة بالقدر الذي سيسمح لها بمواجهة التحديات المستقبلية؟ هو صحيح، هو تنظيم النهضة وضمن إن شئت قد يسمي نفسه أنه تنظيم محلي، لكن الإيديولوجية موجودة. هو تنظيم إخواني عالمي بعد سقوط الخلافة العثمانية في سنة 1924. جاء المؤسس حسن البنا في مصر وأراد بجماعته أن يسترجع ما يسمى بالخلافة الإسلامية، فكان ذلك. لكن كل بلد له خصائصه. في لعل أعظم مصيبة هو أخوانة المجتمعات، هذه المصيبة. لكن الشعب التونسي هو مسلم بطبيعته ومسلم بفطرته السليمة. الإشكال لما يتحول الإسلام إلى تصور سياسي، يتحول هنا تقوم الصراعات. كل لعل حتى من يحسبون على التيار اليساري. طيب لماذا هذا التخوف من الإخوان؟ والله هو كتجربة. الناس لا يلدغ المؤمن جحر مرتين. فيخشون ما وقع في مصر، يخشون ما وقع في سوريا. الإخوان مروا بتجارب. جماعة الإخوان في سوريا قضية حماة، جماعة الإخوان في مصر ما وقع، جماعة الإخوان هذا ما يسمى بالجهاد الأفغاني قاده الإخوان، رؤوس الإخوان يعلم ذلك. ما وقع في الجزائر كذلك، إن شئت راجع إلى المدرسة الإخوانية. فيخشون من هذه التجربة قد تؤدي إلى متاهات لا سمح الله. نعم. للخروج من هذه المتاهات هناك من تحدث شيخ يوسف عن طبيعة الزيارات التي قادت عدد من المسؤولين، دكتور مصطفى صايد، مسؤولين تونسيين إلى الجزائر. يعني دكتور مصطفى في أي سياق تضع هذه الزيارات؟ الباجي قايد السبسي زار الجزائر، زعيم حركة النهضة زار الجزائر والتقى رئيس الدولة. هو دعنا نقول بأن دائما العلاقات الجزائرية التونسية تنظر الشقيق الأكبر للشقيق الأصغر. نعم. ربما دماء الجزائريين التونسيين بالخبرة التاريخية سقطت وامتزجت في ساقية سيدي يوسف. نعم. وبالتالي هذه الخزان التاريخي المشترك يجعل دائما نوع من المحبة والأخوة في الجانب العلاقات بين الجزائر وتونس. ربما الزيارات التي كانت في الفترة الأخيرة مع رئيس الجمهورية، زيارة راشد الغنوشي كزعيم للنهضة في السلطة مع الحكومة الائتلافية، وباجي قايد السبسي باعتباره يمثل نداء تونس أو على الأقل نخبة المعارضة الممزوجة ببقايا النظام السابق. هي نوع من الدبلوماسية الإيجابية لمحاولة الوساطة بين الفرقاء لدفع خريطة الطريق. لكن تفاجأت عندما كنت أقرأ حوار لقائد السبسي في يومية الشرق الأوسط الصادرة بلندن والمحسوبة على السعودية. نعم. أنه كان يقول بأن زيارتي لم نطلب أي نوع من الوساطة، وأكثر من ذلك هي زيارات فقط خارجة عن الوضع الداخلي في تونس. وقال أنها استشارة ربما في نفس زيارة استشارية، لكن في نفس الوقت ربما قد يخدم الدبلوماسية الجزائرية على أساس أنها لا تريد أن تنأى في الشؤون الداخلية. بمعنى أنا لما رحت لتونس فيه اتهامات وجهت إلى الجزائر بخصوص مقتل المعارض شكري بالعيد. حتى أنه في حواري مع رئيس حزب التحرير المحسوب على السلفية في تونس، اتهم مباشرة المخابرات الجزائرية بأنها هي من تفتعل المشاكل في تونس، وهي من تحرض على عدم استقرار تونس بحجة أنه لا يراد للثورة التونسية أن تصدر إلى الجزائر. فكانت فيه اتهامات صريحة للجزائر. يعني بطبيعة الحال أشار إلى نقطة مهمة، وهي نوع من الصيحات الخارجة عن تغريد الواقع التونسي كما قال أو الصلب التونسي. هو بدأت بعض التوظيفات السياسية الداخلية على أساس أن الإرهاب أو الجماعات الإرهابية هي جاءت من الجزائر وأن الحدود الجزائرية غير مفتوحة. لكن في نفس الوقت كان نوع من الحزم
زيارات لمسؤولين تونسيين إلى الجزائر، تكذيب ما جاء في الجانب الإعلامي، لكن يجب أن نضع في إطاره العام. طيب. أن الذي حدث فقط عبد الله أن جماعات الفيسبوك حاولت أن تؤثر على طبيعة العلاقات الجزائرية التونسية كما أثرت بعض دول الجوار سابقا في العلاقات الجزائرية الليبية في المرحلة الانتقالية. إذن اليد الخارجية موجودة بشكل هي نفس الأطراف التي تناست أو عتمت بشكل غير مباشر أو مباشر على الدور الحقيقي للمقاتلين السوريين، والدكتور والشيخ يوسف مشري يتحدث عن دور المقاتلين السوريين. أشرك معي في النقاش من تونس رئيس حزب نداء تونس السيد باجي قايد السبسي. سيد باجي قايد السبسي، أهلا وسهلا بك. إلى أين يسير الحوار؟ وقد تأجل، كان من المفروض سيد باجي قايد السبسي أن ينطلق الحوار يوم الأمس، واليوم لم يتحدد بعد إن كان سينطلق اليوم أو غدا الجمعة. لابد باش يؤدي نتيجة، لأن ما عندناش حل آخر. الحل الوحيد هو الوصول إلى التوافق، والتوافق ما يكون إلا في نطاق هذا الحوار المنظم من طرف الأربع منظمات الوطنية. وكان يقتضي الأمر هو أن الحكومة تعلن عن استقالتها اليوم، لكن من سوء الحظ الوزير الأول تشبث بمنصبه وحاول إجهاض هذا الحوار، لكن أعتقد أنه هو أيضا ما عندوش حل. سيد باجي قايد السبسي، النقطة البارزة في خلافكم تقول يعني أنه رئيس الوزراء يرفض أو رئيس الحكومة يرفض الاستقالة، هي النقطة الخلاف الوحيدة. الخلاف الوحيد هو كون الحكومة يجب أن تستقيل. يعني جربت ففشلت، ولهذا يعني نحب نخرج من عنق زجاجة، وبالطبع ما دام الحكومة هذه قائمة هذا غير وارد، لا من الناحية الأمنية ولا من الناحية الاقتصادية، ولهذا لابد أن الحكومة تنسحب باش تحل الباب إلى حكومة أخرى، تكون حكومة توافقية، حكومة مستقلة، ونوفرها الشروط نتاع النجاح للوصول إلى الحل إن شاء الله. نعم، هذا الحل يتعثر أيضا دكتور سيد باجي قايد السبسي بالمشاكل الأمنية التي تعرفها تونس. يوم الأمس لقي أكثر من 6 عناصر من الحرس الوطني التونسي مصرعهم على أيدي جماعات مسلحة. كيف تقرأ توقيت هذا الهجوم؟ هذا سؤال يعني يفرح، لأن من سوء الحظ كل ما نوصلوا إلى إمكانية الاتفاق إلا خلق لنا وضع كيف ما الوضع اللي وقع في ولاية سيدي بوزيد بالأمس. ثم عناصر داخل السلطة الحاكمة هم اللي ضد الحوار هذا، منهم الوزير الأول ومنهم أيضا أحزاب أخرى كيف حزب المؤتمر. يعني ثم عناصر كثيرة من النهضة اللي يسميهم الصقور، ولما عناصر من حزب المؤتمر اللي ايضا مش ماشيين في الاتجاه. يعني ترويكا الحاكمه يعني اللي تتكون من 3 احزاب. شكرا يعني شكرا جزيلا لك سيد الباجي قايد السبسي رئيس حزب نداء تونس. شكرا جزيلا لك على كل هذه التوضيحات. دكتور مصطفى، الأقلام جفت، الباجي قايد السبسي يتحدث بكل صراحة، يتهم رئيس الوزراء. هو اللعبة بدأت نوع من فقدان الثقة بين الثلاثي الحاكم وبين المعارضة الواسعة، لكن في نفس الوقت دعنا نقول بشكل صريح أن حتى المعارضة تقوم بأدوات الابتزاز لسحب ما كسبته الثلاثية من نقاط عن طريق الانتخابات السابقة التي كانت بطريقة حرة نزيهة ونظيفة. في نفس الوقت وهذا أزمة الثقة يعقد مستقبلا ويعقد في الآن المرحلة الانتقالية. نداء تونس الذي يمثله باجي قايد السبسي يريد أن يضغط بالشارع وبالأدوات الإعلامية على رئيس الحكومة الآن لكي ينسحب قبل أن يتم الدخول في مفاوضات أو تعيين شخصية وطنية. وبالتالي عندما تضع 3 أسابيع لكي يقدم استقالات الحكومة، إذن المشكل يبقى مترابط. هل نترك فراغا سياسيا؟ هل نترك فراغا مؤسساتيا في المرحلة الانتقالية؟ إذن بالنسبة إلى الجهة المعارضة ما فقدته عن طريق الوعاء الشعبي
تريد أن تبتز به هذه الحكومة الانتقالية عن طريق الشارع، وبالتالي تلاحظ كل ما كان هناك الذهاب لمفاوضات أو حوارات إلا ويكون الضغط الأمني والضغط في الشارع. قد نجحت في ذلك أستاذ بعد نجاحها في تراجع حركة النهضة أو المبادرين بقانون تحسين الثورة الذي كان من المفروض أن يصدق عليه المجلس التأسيسي، والذي سيلغي بعض الأسماء التي كانت فلول نظام زين العابدين بن علي، وكان المقصود مباشرة هو باجي قايد السبسي من الترشح مجددا إلى رئاسيات أو ترأس مؤسسات سيادية في